كامل ثم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم خاوتنا خواتاتنا، مرحبا بكم عند خوكم انور الادوات المنزلية. مرحبا بكم خاوتنا خواتاتنا، خاوتنا اللي سقسيتونا في les commentaires. المحل تاعنا راهو جاي في الصبايحيه، في العلمه، في الصبايحيه طريق المقابره، في المقابره تلقاو المحل تاعنا. داك سقسيتوني في ال commentaire تلقاو المحل تاعنا تم. ومرحبا بكم. البيس 38 يحطكم توا الحانوت قد قد ويهزكم توا الحانوت قد قد باش تعرفوا كيفاه تجيو. اللي يحب يجي توالنا البيس 38 يحطكم توا الحانوت ويهزكم توا الحانوت. مرحبا بكم خاوتنا، عندنا شوية حوايج جديد نعرضوها عليكم اليوم. اللي طاي بارطاجينا معاه برك، عندنا حوايج جديد، عندنا ال solde من هيه، جبنا لكم واحد البريق هكذا في ال doré solde. مرحبا بكم، بارطاجيونا معاكم. ندير لكم live خفيف برك تعرفوا كيفاه لازم خفيف، مادام ما كانش الناس تاع الصباح باش نقدروا نخدموا. commentaire قول لي الصورة والصوت برك معاكم، ربي يحفظكم خاوتنا. جبنا لكم اليوم ال pétrin براندمان، وجبنا ال Kitchen براندمان. هذه شو ال couleur تاعها الله يبارك، فهم دايرة في ال rose هكذا، couleur الله يبارك، هو حجم كبير 10 لترات 5 كيلو يسمى. les couleurs فيها زوج، فيها ال couleur هذه الله يبارك لكم تشوفوا. زارت الامل وعليكم السلام، مرحبا بك. وعندنا في ال couleur gris، هاي مليحة ربي يحفظك، زيدي partager معاك باش تولي مليحة بزاف. هذه ال Kitchen اللي قدام فيها قلنا 6 لترات، هذه صغيرة حجم صغير شوي، فيها 3 كيلو. نعطيكم يا مروانه. يلا ربي يحفظك، نبداو لكم خاوتنا. شوفوا نبدا باش ما نطولوش برك. شوف دخلت جبنا ال pétrin براندمان، ربي يحفظك العزيز، ربي يحفظك خويا. براندمان هذه شوفوا 1500 واط كيما راكم تشوفوا خاوتنا، 1500 واط. les couleurs جاو فيها زوج، فيها ال gris هكذا وفيها ال rose. كما نقولوا ما كانش منها بزاف، عندي زوج حبات هذا واش كاين. هذه دارت 2,400,000 كما نقولوا la marque. هذا البروندمان هذا الموتور تاعها كيما البومان، كيف كيف نفس الموتور تاعها، كيف كيف الموتور. وهذه حجم كبير خاوتنا. شوفوا هذه في 10 لترات يسمى 5 كيلو، الموتور تاعها 1500 واط. les moules تاعها يجيو معاها 3 هذم، هذه كروشي واحد، هذا ال moule هذا واحد تاع اللي طلعوا به هذا كما نقولوا حنا، طلعوا به الشونتي، وفيه تاع العجين هكذا، فيه هذا وهذا، هذا واش يجي فيه هكذا. هذه خاوتنا دارت 2,400,000 1500 واط. فيها ال couleur قلنا rose وفيها ال couleur ال gris كما راكم تشوفوا هذا. حاجة الله يبارك، هاي شوف الطاس تاعها كيف يجي، الله يبارك الطاس تاعها برك شبعه، الطاس تاعها كيف يجي inox حجم كبير الله يبارك. هاي وعندنا هذا قلنا ال couleur هذه، وعندنا هذه la marque Kitchen، ربي يحفظك خونا كثر خيرك. و Kitchen هذه كما نقولوا حنايا 6 لترات تسمى 3 كيلو ونص، 6 لترات 3 كيلو ونص. كما نقولوا القوة تاع الموتور تاعها normalement 1000 1000 1000 1000 1000 وين راهي هذه 1500 ولا 1800، ما لقيناش القوة تاع الموتور تاعها هذه. المهم هذه double crochet خاوتنا كما راكم تشوفوا، double crochet. القوة تاع الموتور والله ما قريتها طول قدها راهي. المهم بعدا كي بارطاجي لها الفوتو تاعها نقول لكم الموتور تاعو قد القوة تاعو، ماشي مشكل. هذه هكذا يجيو معاها زوج les moules هكذا تاع double crochet، وتجي معاها كيما هذه تاع اللي طلع، وتجي معاها الاخر تاع العجين، تجيو معاها في 3. هذه دارت 2,550,000 normalement راهي واضحة. عندكم ال blender هذا كيما قلنا، هذا زدنا جبنا منه مرة فاتت، وزدنا جبنا منه دوك فيه 6 les couleurs، هذا زدنا وفرنا منه، هذا ان شاء الله يبارك زدنا جبنا منه فيه les couleurs كيما راكم تشوفوا. هذا دار 500,000. وعندنا هذه الرحيه تاع اللحم كيما راكم تشوفوا تاع البلاستيك كيما راكم تشوفوا خاوتنا، هذه تاع البلاستيك. الرحيه هذه تخدم ترحي اللحم، ترحي الخضرة، ترحي كلش. هذه manuelle كيما نقولوا باليد، تخدم باليد كيما نقولوا، ترحي الخضرة، ترحي الثوم، ترحي كلش. هاي الخدمة تاعها كيفاه، وفيها système اخر ثاني. هاي الخدمة تاعها كيفاه تجي، نقدر ندوروها من خير باش تبان. هكذا. فيها هذه ال ventouse تاعها هكذا، تحب تكرشيها في ال potager تاعك هكذا كيما راك تشوف، وتحب تطلقها تكرشيها هكذا ولا تطلقها هكذا. وتقدر ثاني ديروا بها كيما نقولوا حنا الكاطو محقن، كيما نقولوا محقن هكذا، تخدم ترحي كلش. عندها تاع هذا منين دز العجينة تاعك ولا اللحم ولا تبعث به. وعندنا les moules هذم يصلحوا لها ثاني باش تخدم به الكاطو محقن. les moules هذم ثاني عندنا هذه هكذا، يركب ال moule تاعك لهنا وتخدم به. تما هذه الخدمة تاع الله يبارك. هي البلاطوات doré وشحال بقاو البلاطوات doré؟ داروا 1,100,000. هذه انا قلنا لكم عليها دارت ب 145,000. هذه جات فيها ال couleur غير ال vert، quantité راهي كاينه منها هذه. واش نزيدوكم خاوتنا؟ عندكم البريق هذوك كيما راكم تشوفوا solde. شوف عندكم هذا قهوة حليب اللي يجي في ال carré هكذا هكذا في ال doré، هذا داير ب 190,000، هذا كله solde. هذا الحجم الصغير كما نقولوا حنا قهوه. عندكم الحجم الكبير تاعو يهز هذا اطرا اطرا، واش حنا نقولوا اطرا، والله نقولوا اطرا اطرا واش. هذا الحجم الكبير تاعو دار 210,000. عندكم في ال couleur هذا اللي جا الريشة تاعو في ال vert وال rose هكذا كما راكم تشوفوا دار 200,000. هذا كما نقولوا حنا تاع قهوة قهوة ولا تاي ولا كما تحبوا. وعندكم هذا يمشي هذا 3 pièces هذا كما راكم تشوفوا. عندكم هذا نبداوكم بالكبير دار 230,000، حجم كبير تاعو هذا يهز اطره ونص، هذا دار 230,000. عندكم تاع 130,000، هذا دار ب 230,000، هذا حجم كبير في اطره ونص. وعندكم هذا تاع قهوة، هذاك حليب، هذا قهوة دار 210,000. وعندكم هذا دار ب 190,000. وكي تديهم في ثلاثة مع بعضهم نحسبهم لكم 600، كيما تدي في ثلاثة مع بعضهم يطيحوا 600. كي تدي بالقطعه هكذا عندكم تاع التاي هذا دار ب 190، عندكم تاع القهوة 210,000، وعندكم الكبير هذاك تاع الحليب كيما نقولوا دار 230. تدي واحد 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 نطيحوا لكم 600، تما كي تديهم في ثلاثة نصولديوهم لكم. عندكم هذا ال couleur هذا قلنا 200,000. وعندكم هذا تاع الحليب يجيك شغل carré هكذا، تقدروا تبعوه لل service هكذا، هذا دار 210,000. والحجم الصغير تاعو تاع القهوة داير ب 190,000. اللي سقسيتوني على البلاطوات نروح لكم البلاطو هذا هاهم عندي، قلت لكم جبتهم بالخميس انا عرضتهم، كاينين زوج حبات هكذا وزوج حبات في ال carré تاعو. هذا داير 1,100,000، دوكا راهو في الجملة راهو غالي على ما نبيع فيه انا لقيت عطاوني غير ربع حبات، راه ولا يدير الجملة اكثر من 1100. هذا زوج حبات اللي عاد من مكتوب ويديهم. هذا واش نقول حنا ما با ما راكبنا لوش الذرعين. هذا داير 1,100,000 اللي تاخذ على البلاطوات. وعندنا فيه الموديل هذا، الموديل هذاك ال rond، وعندنا في الموديل هذا هم الذرعين تاعو مش راكبين، تلقاو في الكارطون داخل، على بالك ما عنديش quantité ويمشي بزاف. هذا ندير 1100. البرمة gris في ال moucheté تحوسي هذه gris، كان هذه ال noir حاجة مليحة، هذه حاجة مليحة تاع l'importation، هذه مش هكذا مش تاع local. هذه la série تاعها دارت 900,000، انا عرضتها المرة اللي فاتت نزيد نعقبها لكم، دارت 900,000 اللي تجي لهناك شغل في l'argenté. وعندي اللي تجي normal هكذا دارت 720 3 pièces. واش نزيدكم؟ الكوكوطات قلنا كاينين، الطبسي كاين، الخيرات ربي كل كاين. حنا نعقبكم الحوايج جدد ومرحبا بكم خاوتنا. واش نقول لكم؟ المحل تاعنا نحلو صباح على 9، من 9 نقولوا لل6 باش اللي يحب يجي يدير حسابه، من 9 تاع الصباح 9 9:15، حنا نقولوا 9 زعما غير لا ولاتني سلعه والله ما نقدرش نجيب بكري، مثلا 9:15 retard هكذا. نحلو الصباح على 9، من 9 لل6 تاع العشية للمغرب، هذا وقت العمل تاعنا من 9 للمغرب. ومرحبا بكم خاوتنا، بارطاجيو لنا دعاوي الخير وخلاص. غميق الشربه وشحال الشربه؟ شوفي عندنا الصغار وعندنا الكبار، عندنا الصغيرة ب 20,000 23,000، وعندنا الحجم الكبير ب 35 و 40. دوك نعطي لاختي normal. شربه كيما هذا قلنا 20,000، الحجم هذا 20,000، هذا من بعد تجيبوا له la soupière تاعو نخدموه لكم service. وعندك الحجم هذا 25,000. متحوسي على حجم كبير، حجم هذا الكبير ال neuf كيما نقولوا حنا 35,000. عندكم هذا اكثر منه 40,000. عندكم ال ovale هذا 40,000 القطعة، هذا الطبسي ovale حجم كبير ثاني 40,000 القطعة. عندكم غميق تاع بربوشه 47,000 هكذا كيما راكم تشوفوا. بول شربه المشرشف في الحاشية داير 25,000 الصغير. نروح نجاوبكم شو على les commentaires. بارطاجيو لنا معكم خاوتنا. هذه 3 pièces تاع 60 قلنا لكم عليها ثاني، عندنا منها كمية الله يبارك. الرحاية تاع القهوه. كاين الخير يعني، الحمد لله كاين الخير. هذا اللي نعطيكم الروبو اللي نعطيكم قبيل هكذا هكذا les photos تاعو، هذا les photos تاع ال robot باش blender. مرحبا بكم خاوتنا. واش بقى نقول لكم باش باك يدوروا الناس هكذا ما نقدروش كيف نحكموا نخدموا ال live. واش نقول لكم؟ نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله، بارك الله فيكم، وبارطاجيونا معكم، دعونا دعوه خير. السلام عليكم.